السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 13 بالنسبه لا فيسكاليتي، ونشوفوا ان شاء الله l'exercice numéro 3 بالنسبه لا taxe sur la valeur ajoutée. Alors l'entreprise X vous remet les informations suivantes pour établir la déclaration ديال la TVA ديال الموان ماي شهر 5 2018، وعطاتنا لي فونتيلاسيون ديال لونكيسمون، يعني الفلوس اللي دخلت للانتربريز عن طريق لي فونت. كاينه واحد لا فونت دو مارشانديز بالقيمه ديال 140 الف درهم، 50% ريغلي باغ شيك، 50% اكريدي. عندنا فونت دو برودوي فيني 160 الف درهم، 100% اكونطو باغ شيك، يعني تخلص في ماي. وعطاتنا الفونتيلاسيون ديال لي ديكيسمون على لي زاشا، يعني فاش خرجوا الفلوس لي ديكيسمون. عندنا واحد لاكيزيسيون ديال واحد لو موبيليزاسيون، يعني لاكيزيسيون ديال واحد لا ماشين اللي القيمه ديالها 85 الف اور تاكس، 50% ريغلي باغ شيك، 50% ريغلي باغ تريت، يعني عن طريق واحد لي في دو كوميرس. سي بون. عندنا اشا دو مارشانديز القيمه ديالو اور تاكس 68 الف، 70% ريغلي باغ شيك، 30% اكريدي. عندنا لاشا دو ماتيغ بروميير فيها 35 الف درهم اور تاكس، 60% ريغلي باغ شيك، 40% ريغلي اكريدي. بالنسبه لهاد ريغلي اكونطون و ريغلي اكريدي غنستعملوها في لي ريجيم ديبي وفي لا ريجيم انكيسمون، داكشي هو الدور ديالها. عندنا لي فري دو تيليفون تخلصوا اكونطون، فري دو بوبليسيتي تخلصوا اكونطون، الالكتريسيتي تخلصوا اكونطون، لي اوغير ديال لافوكا تخلصوا توما اكونطون. غير هنا الالكتريسيتي، لي فري د لافوكا، لي زاجيو بانكير خاصنا نردو البال لوطو ديال لا تيفيا ديالهم، حيت هما عندهم دي طو ريدوي، ما عندهمش لو طو نورمال اللي هو 20%. يعني عطاونا لي زاشا، عطاونا لي فوند، وطلبوا منا نديرو لا ديكلاراسيون ديال لا تيفيا. ساشون كو لا كريدي دو تيفيا بور لو موان افريل، يعني في افريل عندنا واحد الكريدي دو تيفيا القيمه ديالو 5680 درهم. الحاجه الاولى خاصنا نحسبوا لا تيفيا دو عن طريق لو ريجيم انكيسمون، من بعد نحسبوا عاوتاني تيفيا دو عن طريق لي ريجيم ديبي، ونبداو لا كوريكسيون. يعني لا كوريكسيون تكون ديجا درتوها حيت عندكم ديجا ليكزيرسيس، واللي باقي ما دارش لا كوريكسيون يداوز مع شي شويه مع التمارين عاد يشوف لا كوريكسيون احسن. دابا نشوفوا الكوريجي. قبل ما نشوفوا الكوريجي نديروا واحد لا رابيل على لو ريجيم انكيسمون و لو ريجيم ديبي. عندنا تيفيا اكزيجيبل، يعني تيفيا فاكتوري سور لي فوند. عندنا تيفيا ديدكتيبل اللي هي تيفيا ريكوبيرابل سور لي زاشا. ملي كنكون كنخدم في الريجيم ديال انكيسمون، تيفيا اكزيجيبل كتدخل في لو موان اللي دار فيه لو فوند و دار لونكيسمون. تيفيا سور فوند انكيسي، يعني داكشي اللي دخلنا منو الفلوس. اما داكشي اللي هو اكريدي نخليوه ابار حتى ندخلو الفلوس وندخلوه في لو موان اللي دخلنا فيه الفلوس. ملي كنمشيو للتيفيا ديدكتيبل تاهي، تيفيا ديدكتيبل بالنسبه للريجيم ديال انكيسمون، تيفيا سور لي زاشا بي، يعني خاصك تشري شي حاجه وتخلص عاد عندك الحق دير لا ديدكسيون ديال هذيك لا تيفيا. ريجيم ديبي كيكون عندك التيفيا سور لي فون فاكتوري في هذاك الشهر، تيفيا سور لي فون فاكتوري في هذاك الشهر. تيفيا ديدكتيبل تيفيا سور لي زاشا بيي، نفس الشيء هنايا تيفيا بيي، غير هنا الا تخلص لاشا اشا اكريدي با ايفي دو كوميرس اكسبتي. الا كان البيمو با ايفي دو كوميرس كندخلوها في هذاك الشهر اللي تعطى فيها ليفي دو كوميرس. دابا نمشيو نشوفو لا كوريكسيون، ونبداو بلا ريجيم ديبي. هنا في لا ريجيم ديبي عندنا لاشا د مارشانديز كناخدوها 100%. علاش؟ حيت هنا دارت لينا لا فاكتوراسيون. في لا ريجيم ديبي كنعتمدو على لا دات ديال لا فاكتوراسيون. بما ان لا دات ديال لا فاكتوراسيون كناخدو لو مونطو اور تاكس وكنضربوها في 20%،
وكتعطينا المونطون ديال تيفيا. كناخدو عاوتاني البرودوي فيني حتى هو لا دات ديال لا فاكتوراسيون كاينه في ماي، يعني تيفيا ديال هاد لا فوند اكزيجيبل في ماي. يعني كناخدو المونطون اوغ طاكس كنضربوه في 20% كتعطينا المونطون ديال 32. الا جمعنا هاد الجوج كتعطينا التيفيا فاكتوري اللي هي تيفيا اكزيجيبل بحال سوا قلتي فاكتوري سوا قلتي اكزيجيبل بحال اللي كتعطينا 60000. كنمشيو للتيفيا ريكوبيرابل سور لي زيموبيليزاسيون. هنا بعنا في ماي، بما ان بعنا في ماي غادي ندخلو تيفيا كلها في ماي، يعني ندخلوها التيفيا كلها في ماي. علاش غندخلوها كلشي في ماي؟ وعندنا 50% اكريدي و50% تخلص بلو تريت. يعني 50% كتحصل من الشرط انها تخلصات تخلصات اكونطو تخلصات في هذاك الشهر، و50% دخلناها حتى هي حيت تخلصات بواحد لي في دو كوميرس بواحد لا تريت. يعني كناخدو 100% يعني مونطو اوغ طاكس وكنضربو فيها 20% كتعطينا تيفيا ريكوبيرابل سور لي زيموبيليزاسيون. سي بون. ندوزو لي شارج. بالنسبه لي شارج لا مارشانديز تخلصنا في 70% اكريدي، 70% الاخرى اكريدي. يعني كناخدو المونطون كنضربوه في 70% اللي دخلنا فيها الفلوس، يعني 70% ديال الفلوس اللي دخلوا، يعني 70% ديال هذا المونطون اوغ طاكس وكنضربوه في 20% وكتعطينا تيفيا. كنمشيو للماتيغ بروميير، كناخدو المونطون اوغ طاكس كنضربوها في 60% حيت الفلوس دخلت غير 60%، يعني لا ريغلومون 60%، وهذيك 40% اكريدي. يعني ما كندخلوهاش حتى الشهر كنتخلصو كندخلوها وكنضربوها في 20% كتعطينا مونطون ديال التيفيا. لي فخي ديال التليفون تخلصوا اكونطو كلهم في ماي، يعني التيفيا ديالهم غتدخل كلها في ماي. غناخدو المونطون اوغ طاكس نضربوه في التيفيا كتعطينا، كنضربوه في لوطو ديال التيفيا وكتعطينا تيفيا. لي فخي بوبليسيتي تا هما تخلصوا اكونطو، يعني كناخدو المونطون اوغ طاكس 100% كنضربوه في 20% كتعطيني تيفيا. الالكتريسيتي، بالنسبه للالكتريسيتي خاصني نرد البال حيت الالكتريسيتي لوطو ديالها هو 14%، يعني كناخد لوطو المونطو اوغ طاكس كنضربوه في 14%، وملي بما انها تخلص كلشي يعني 100% هنايا وكنضربوه في 14%، مونطو اوغ طاكس في 14% كتعطيني تيفيا. لوغيغ ديال لافوكا هما 10%، حيت من بين لي زوبيراسيون اللي فيهم 10% لي بروفيسيون ليبرال ا كاركتير جوديسيير، يعني واحد البروفيسيون المهن الحره ولكن بحال النوتير بحال لافوكا، يعني عنده واحد الكاركتير اللي هو جوريديك. كناخد المونطون اوغ طاكس كنضربو في 10 بما ان الريغلومون دار كلشي في ماي، يعني كنمونطو اوغ طاكس وكنضربوه في 10% كتعطينا تيفيا. لي زاجون بونكير، لي زوبيراسيون بونكير من بين لي زوبيراسيون اللي لوطو ديالهم 10%، كناخد المونطون اوغ طاكس 100% حيت تخلص كله في ماي وكنضربو في 10% وكتعطيني تيفيا. هنا كنجمع هاد المجموع ديال هادو كتعطينا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. يعني هنايا عندي تيفيا عندي تيفيا اكزيجيبل هي تيفيا فاكتوري، عندي تيفيا ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون، عندي تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. كندير تيفيا فاكتوري موان تيفيا ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون موان تيفيا ريكوبيرابل سور شارج موان كريدي دو تيفيا، حيت عندي في افريل واحد الكريدي دو تيفيا، يعني موان كريدي دو تيفيا وكتعطيني تيفيا ديال لو موا ماي. يعني بالنسبه لماي غادي نديكلاريو 18025 درهم اللي غنخلصوها قبل من الشهر، من الاخر ديال الشهر جوان ديال الشهر 6. هادشي بالنسبه للريجيم ديبي. ندوزو للريجيم اونكيسمون. بالنسبه للريجيم اونكيسمون كنحسبو في لي تيفيا اكزيجيبل غير لي مونطون اللي هما بيي. بالنسبه لهنايا عندنا 50% هي اللي تخلصات بالنسبه لي مارشانديز، يعني كناخد لو مونطون اوغ طاكس وكنضربوه في 50% حيت عندنا ديجا 50% هي اللي تخلصات، عاد كنضربوه في لوطو اللي هو 20 اللي هو 20%
وكتعطيني لو مونطون ديال لو تي في. سي بون. ابري كنمشي كتعطيني مونطون دو تي في هنا. ابري كنمشي لي برودوي فيني. لي برودوي فيني تخلصوا كلهم في ماي، يعني كناخذ المونطون كله وكنضربو في 20% كتعطيني تي في. بالنسبه للتي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون ديال لا ماشين، عندي 50% تخلصات، 50% بإفيت كوميرس. هنا كناخذ غير لي تخلصات، حيت بالنسبه لإفيت كوميرس ما مقبولش بالنسبه للريجيم انكيسمون. يعني كناخذ المونطو اوغ طاكس كنضربو في 50%، عاد كنضربو في 20% باش تعطيني المونطو ديال التي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون. بالنسبه لي شارج غنلقاهم بحال علاش؟ حيت هنا هادو تخلصوا وداكشي الاخر اكريدي، ما عندناش الفرق ديال لي فيت كوميرس. يعني كناخذ لو مونطو اوغ طاكس ديال لا مارشانديز كنضربو فوا 70% اللي دخلناها هي ريغلي، عاد كنضربوها في 20% باش تعطينا تي في. هنا بالنسبه لي ماتيغ بروميير تخلصت فيها 60%، يعني كناخذ لو مونطو اوغ طاكس كنضربوه فوا 60%، عاد كنضربوه في 20% باش تعطينا تي في. بالنسبه للفري بوبليسيتي تخلصوا كلهم ا كونطون، يعني كناخذ لو مونطو اوغ طاكس كنضربوه في 20% باش تعطيني المونطو ديال لو تي في. بالنسبه للفري بوبليسيتي كناخذ لو مونطو اوغ طاكس فوا 20% حيت تخلص حتى هو ا كونطون كتعطينا المونطو ديال لو تي في. بالنسبه للالكتريسيتي كما قلت لكم المونطو ديالها 14%. جميع لي بروفيسيون ليبرال ا كاركتير جوديسيير يكون عندهم لوطو. بالنسبه للكادر اللي يكون على الالكتريسيتي لوطو ديالها 14%. بالنسبه للافوكا كيكون لوطو ديالها 10%. كما قلت لكم لي بروفيسيون ليبرال ا كاركتير جوديسيير كيكون عندهم لوطو ديال التي في هو بالنسبه لي زوبيراسيون ديالهم هو 10%. وبالنسبه لي زاجور بونكير كيكون هو 10%. يعني كيكون عاوتاني حسبت لا تي في اكزيجيبل تي في ريكوبيرابل sur immobilisation et surcharge. يعني هنا عندي TVA فاكتوري، هنا عندي TVA récupérable sur immobilisation ولا TVA déductible sur immobilisation، وهنا عندي TVA déductible sur charge. هادي كنجمع هادو كلهم حتى لهنايا وكتعطيني TVA récupérable sur charge. من بعد كندير TVA فاكتوري moins récupérable sur immobilisation moins récupérable sur charge moins crédit TVA ديال افريل وكتعطيني TVA ديال شهر ماي. وكتلاحظوا راه كاين عندنا الفرق ما بين ريجيم دي بي وريجيم انكيسمون. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا لا فيديو. الا استفدتوا في هذا لا فيديو ما تنساوش تدعمونا وديروا ابوني لاشين وبارطاجوا مع صحابكم باش كلشي يستافد. وباقي ان شاء الله دي زوتر اكزرسيس. الله يعاونكم. بون